منطقة اعتصام الحبوبي. حاليا كل من حاجر روحه بخيمته، طبقين كل الإجراءات الصحية للمرض. بس بقت فقرة يعني بالناصرية حضرة التجول ما مطبقينها 100%. وساحة الحبوب تقول ساحة أشباح، بس لا تخافون ترى كلهم موجودين جوا الخيمة ثيابه. أي شي يصير قبل يفزعون.